السلام عليكم. اهلا بكم من جديد. انا هبه مجيدي، صيدلي اكلينيكي، ودي قناتي الرسميه هنشرح فيها كل ما يخص الصيدله الاكلينيكيه خطوه بخطوه من البدايه لحد الاحتراف. اشترك في القناه عشان تتابعني اول باول، ويلا بينا نبدا. حاجه اسمها systematic approach for responding to drug information request. انت جالك السؤال، هتعالى بقى نمشي على الخطوات اللي انت هتتبعها علشان خاطر تجاوب على السؤال ده بطريقه بيرفكت. تمام، تخيلوا معايا بقى كده، كل واحد كده يعني يصفي ذهنه كده ويخلي خياله واسع شويه. انت قاعد كده في مكتب، اللي هو ايه، مكتب مركز المعلومات الدوائيه. خلاص، شفنا الريكوست فورم، ادي شفنا الشكل الايه واللي المفروض ان الداتا اللي بتبقى موجوده فيه معموله ازاي. تعالى بقى نمشي على الخطوات. رقم واحد، identify requester. ماشي، يعني ايه؟ احنا قلنا طبعا ان انت بتعرف اصلا الريكوستر ده، ان انت ده طبيب ولا صيدلي ولا مريض ولا نيرس، ولا هو خارج المجال الطبي، ولا متعلم ولا لا. طيب هتستفيد من ايه؟ ان انت هتكلمه بأنهي خطاب. يعني مثلا لو فيزيشن انت هترد عليه انجلش، لكن لو مثلا خارج المجال الطبي اشوفه هو مثلا حد مثقف، فانت هتكلمه كلام كده ان هو يفهمه. ولا واحد مش متعلم خالص، فانت هتجيبها له بطريقة يعني بص يا حاج، الدواء ده خد منه اول ما تصحى من النوم وانت بتتعشى بالليل. شوف انا بجاوب ازاي. انت هي الفكره انت كده، يعني لازم ان انت تشوف اللي قدامك مين هو. تمام، وان انت هتجاوب ازاي. in order to complete in order to obtain complete information and develop response with the appropriate perspective and consider the health literacy and professional background of the the requester. ده الكلام اللي احنا قلناه. تمام، علشان خاطر ان انت تدي معلومه كامله وتوصلها بطريقه صحيحه، وانت بتشوف ثقافته العلميه ايه، هو الباك جراوند بتاعته ايه، علشان خاطر وانت ايه وانت بتجاوب. تمام، لان فعلا ممكن ان انت تدخل على دكتور وتيجي تقول له بص حضرتك القرص ده كذا، وتيجي تكلمه على اساس ان هو بيشنت عادي، يجي يقول لك انا دكتور على فكره. تمام، فينبسط قوي بقى وانت بتكلمه ان انجلش، وبتتكلمه بقى ايه باللغه اكنه بقى ايه فيزيشن او فارماسيست تو فيزيشن. خلاص. طيب تاني حاجة، انت كده خلاص عرفت الايه، عرفت اللي بيسأل سؤال. define the true questions. فاكرين لما احنا قلنا background questions وفي ultimate questions؟ تمام، background questions اللي هو اللي سأله، اللي هو اللي الالتيميت بيسأله. اللي هو اللي سأل، الالتيميت questions اللي انا سألته علشان خاطر اخد معلومات واعرف ان انا اجاوب. تمام، فاكرين النورفاسك والكارفيدولول الجنجايفال هايبربليجيا؟ تمام. فاكرين برضو ان اللي بيسأل بيقول انا المدام عندي مثلا ينفع تاخد مثلا ليزينوبريل ولا لا؟ فانا اه. سألت الالتيميت كويستشنز، طيب يعني she is pregnant or not. تمام، فيجي يقول لك pregnant هقول له لا كونتر انديكيت. يجي يقول لك not pregnant هقول له عادي ان هو تاخد، بس السيرم كريات بتاع ايه، حالة الكلى ايه بتاعتها. شفت؟ يبقى الالتيميت كويستشنز غير الباك جراوند. فهو مش في دماغه اصلا ان هو يقول يعني مثلا ان هي pregnant or not مثلا، او مش في دماغه ان هو يكون حالة الكلى ايه بص عليها او ما بصش عليها او ما مش عارف. تمام، فبيسأل السؤال كده. طيب for example بقى ليه define ultimate questions and information need by asking probing questions of the requester. ان انت تسأل سؤال معين للريكوست. why is this why is the questions being asked او does the questions pertain to specific patient. بمعنى مثلا هو انت بتسأل السؤال ده ليه؟ انت عايز تعرف المعلومة، ولا انت مثلا عندك عيان مثلا وانت مثلا ليك انت، ولا انت بتسأل لحد تاني؟ طب الحد التاني ده ادلت ولا بيدياتريك؟ طب الحد التاني دوت ميل ولا فيميل؟ طب فيميل بريجننت اور نوت؟ شوف ان انا بعمل ايه، بقعد هو ممكن مش عارف يعبر، بس انا بقى اللي بقعد اسحب منه الايه المعلومات. تمام، انت ممكن تكون واقف جنب عيان بتعمل كونسلنج، بتعمل مثلا ريكونسيليشن، بتاخد بتدردش معاه، دخلت له الصبح بايه ايه يا حاج بقى، بتاخد الباست ميديكال هيستوري والميديكيشن هيستوري اللي احنا قلنا عليها. تمام، والله ممكن تقعد تقف مثلا تسمع قصه حياته في يعني مرضى مثلا ما بيصدق يفتح في الكلام بقى ويقول لك يعني جوز خالتي وبنتي وجوزي طردني وخد مني الذهب ومش عارفه ايه. فانت مضطر ان انت تسمع علشان خاطر توصل للمعلومه اللي انت اللي انت عايزها في النهايه. طيب may help reveal important details of the true questions زي ما احنا قلنا.
خلاص انا بناء على السؤال اللي انا سالته ان هي pregnant or not، خلاص بقى انا ايه عرفت بقى ان انا اجاوب ازاي. This kind of information helps in optimizing the search process and assessing the appropriate time frame of response need. بمعنى ان انا لما جيت سألته مثلا pregnant or not، انا ممكن ما يكونش عندي المعلومة، تمام، بس انا هروح ادور على ان الليزينوبريل بينفع في البريجنانسي or not، لكن مش هتدور في المونوجراف كله بتاع الليزينوبريل. خلاص يعني انت هتديله بقى معلومه عن الدواء كله؟ لا، ده انت هتدور. شوف انت سالت سؤال معين حدد لك، بدل ما انت هتدور على الليزينوبريل المونوجراف كله ياخد منك ساعه مثلا، لا ده انت هتروح تبص على ان هو كونترا انديكيتد في البريجنانسي اور نوت، وان انت تجاوب للسؤال دوت في 5 دقائق. اوبتين بعد كده يبقى انا عرفت الريكوستر، بعد كده ان انا عملت ديفاين لي ترو كويستشنز اللي هو الالتيميت كويستشنز، بعد كده obtain complete background information including examinations of medical record of patient data مثلا. يعني دي زي ما احنا قلناها بقى ان انت بتجيب داتا عن العيان. طب العيان ده مريض سكر، مريض ضغط، بياخد ادويه تانية، طيب الالرجيك ديت كانت عنده من الاول، طيب هو اصلا عنده الرجيك من حاجه وهو بياخد الدواء ده، علشان اشوف هو الدواء ده هو المتهم ولا حاجه تانية هي اللي متهمه. تمام، يعني ممكن يجي يقول لك لا والله هو ما عندوش حساسيه من الادويه، بس هو عنده حساسيه من البيض وكل بيض الصبح. تمام، فانت ساعتها بقى يعني الله يسامحك يا حاج، يعني انت ما هو من البيض يعني وهو جاي متهم في الدواء، فانت خلاص تقول له لا والله ده الادويه ديت عادي ومفيش اي مشكله خالص. تمام، انت ممكن تمنع عنه البيض مثلا الايام اللي جايه خالص، ما تديلوش بيض نهائي، ولو ظهر الرجي مثلا حساسيه من الادويه بتاعي يبقى خلاص احنا هندور على انهي دواء اللي بيعمل حساسيه، بس كده خلاص. خلاص طيب to individualize the response to the meet the requesters needs، بمعنى هي زي فور اكزامبل بتاع الليزينوبريل، انا عملت individualization، بدل ما انا بشوف مثلا الكونترا انديكيشن بتاعت مثلا الدواء، او ان انا بشوف مثلا السايد افكت بتاع الدواء، او ان انا بشوف المونوجراف كله، لا ده انا عملت individualization ان انا السؤال بتاعي خاص بالبريجنانسي واللاكتيشن. تمام. طيب اللي بعد كده categorization the questions. تمام، يعني ايه categorization؟ احنا عرفنا بقى هل الكويشن ده related للدوز، related للكوست، related للدراج interaction مثلا، related للادفيرس دراج reaction، دراج interaction، دراج disease interaction، دراج food interaction. خلاص انت بقى صنفت السؤال بتاعك ايه، على حسب بقى السؤال انت ايه انت بتصنفه. سواء كان ثيرابيوتيك يوز، الافيكاسي، بيسال على التوكسيستي مثلا. ممكن حد يجي يقول لك ان انا في بيشنت عندي خد مثلا قرصين مثلا او 3 اقراص من البروفين 400 او البروفين 600، انا عايزه اعرف ان التوكسيك دوز ايه، يبقى انت خلاص صنفت، انت هتروح تشوف التوكسيستي التوكسيك دوز. تمام، فانت مش هتشوف اي حاجه تانية غيرها، يبقى ده كده من ضمن الايه التصنيف. طيب perform a systematic research. شفت بقى، يبقى انا عملت اول حاجه كده ايه، عرفت الريكوستر مين، تاني حاجه عملت الترو كويستشنز الالتيميت كويستشنز، خدت داتا باك جراوند داتا عن العيان، عملت كاتيجورايزيشنز للكويستشنز السؤال اللي عندي، بعد كده عملت perform systematic search. خلاص انا عندي السؤال ايه، انا عندي السؤال adverse drug event مثلا او compatibility. خلاص يبقى انا هعمل سيرش مثلا في الحاجه الخاصه بكده drug interaction مثلا او كده. طيب perform systematic search هتبحث في اي مكان؟ لا طبعا احنا لينا في resources مخصصة ان انا بعمل سيرش فيها على drug information او يا اما medical information overall يعني. زي ايه مثلا، احنا عندنا الريسورسز برايمري ريسورسز وسكندري والترشري، وهنتكلم برضو ايه عليها برضو ايه بريفلي. يبقى المفروض ان انت هتعمل سيرش كويس على المعلومه اللي انت عايزها برايمري او سكندري او تيرشري، بس خلي بالك ان لازم يكون على الاقل 2 different resources. خلاص يبقى انت المعلومه اللي انت تجيبها لازم معود نفسك كده ان انت لما تيجي تبص عليها في مكان تبص عليها في مكان تاني. لازم لما تيجي تبحث حتى كمان ككلينيكال فارماسيست من لازم 2 different ايه resources، ولازم تكون الموست updated. طيب بعد كده بعد ما انا بحثت بقى بعمل analysis للانفورميشن، فبعمل evaluation interpret the data combine information from the resources used
and other information needs should be anticipated as a result of the information gathered. يعني إيه؟ أنت خلاص لقيت المعلومة اللي أنت بتدوّر عليها، المفروض بقى إن أنت بتحللها مثلًا، المعلومة دي طبعًا من reference مثلًا أو من مصدر موثوق فيه والّا trusted والّا لأ. طب أنت مثلًا عملت search على المعلومة من كذا مصدر، جمّع بقى، يعني جمّع المعلومات دي كلّها كده واختصرها، تمام؟ طيب المعلومة اللي أنت دوّرت عليها دي، هل هي بتناسب حالة المريض اللي بيتسأل السؤال عنه والّا لأ؟ يعني ممكن مثلًا الphysician بيسأل سؤال، أنت دوّرت على إجابة السؤال، بس الإجابة دي not matched على حالة الclinical condition بتاعة العيان، فأنت لازم إن أنت تعمل analysis لإيه، المعلومات دي كلّها. وبعد كده disseminate the information إن أنت المفروض إن أنت بقى خلاص بتوصّل المعلومة دي سواء كان oral سواء كان written أو سواء كان الاتنين، والاتنين أفضل، يعني إن أنت حتى لو هو مثلًا oral لأ، أنت لازم إن أنت تعمل documentation as needed by the requester that specifically applies the information to the particular situations. يعني أيًا كان، يعني ممكن مثلًا دكتور مثلًا سألك سؤال قال لك urgent، مش معقول هتيجي تقول له دكتور استنى لمّا أعمل لك documentation، لأ، روح جاوب له السؤال بسرعة وبعد كده ابقى اعمل إيه documentation، فعلى حسب الموقف اللي إيه، الموقف اللي أنت فيه. هي it's urgency يعني لو كان urgent and its purpose may influence the a method of response. أنت هتروح جري علشان إن أنت تقول له، مش هتعمل documentation مش هيبقى written، أو إن أنت تيجي تقول له هابعت لك mail. يا mail إيه؟ ده العيان بيموت، ده هو بيسألك على عيان وهو بيموت، تمام؟ فأنت تروح على طول ده على حسب الإيه الsituations. supporting documentation طبعًا زي مثلًا primary literature should be included when possible. يعني إيه؟ وهنشوف الprimary literature، يعني مثلًا لو هو بيسألك مثلًا معلومة جديدة، يقول لك بُص هو أنا والله سمعت معلومة جديدة إن في دوا جديد بيُجرّب علشان خاطر استخدام كذا، هو الدوا ده مش مذكور في الguidelines بس ديّة لسه حاجة حديثة، تعرف تجيب لي معلومات عن المعلومة دي؟ تمام؟ فطبعًا حاجة حديثة هتروح للprimary literature وإحنا هنقول إيه هم مثلًا الprimary source أو الprimary literature اللي هي الأبحاث اللي لسه طازة، اللي لسه الauthors أو مثلًا الresearchers مثلًا اللي هو الباحث اللي بيعملها والله هو لسه عاملها حديثة ولسه إيه، ناشرها. خلاص، فأنت بتروح مثلًا بتدوّر كده، أنت بتعمل بقى يعني بتقول له والله ده أنا لقيت مثلًا معلومة كذا كذا، بس دي مجرد clinical trial يعني لسه دي أبحاث تحت الtrial، بتعمل له documentation بقى بحاجة عشان تخلي مسؤوليتك، يعني هي مش حاجة يعني بُص أنا ما ليش دعوة، أنا ما أعرفش، يعني فعلًا ممكن في الclinical trial دي وإحنا هنيجي نتكلم عليها، والله ممكن في مثلًا باحث مثلًا يعمل clinical trial يقول لك إن الدوا ده حلو جدًا. في باحث تاني مثلًا في مركز جنبه يعمل clinical trial يقول لك لأ على فكرة بقى أنا لقيت إن الدوا ده على فكرة مش حلو خالص، خلاص؟ فأنت لمّا بييجي مثلًا تقول له إن أنا عايز مثلًا منّك إن أنت تجمّع له data عن إن الدوا ده كويس، عادي بتجمّع له الdata دي بس بتدّي له documentation كاملة بقى، بتدّي له الclinical trial كاملة، تمام، أو الresearch كامل، تمام، علشان خاطر إن أنت تقول له بُص والله أنا لقيت كذا بس ده أهو في الresearch، لكن هو مش evidence، يعني مش حاجة لسه well established، مش حاجة مثلًا جات في الguidelines مثلًا، مش meta analysis and so on. documentation وخلاص. وبالنسبة اللي هي disseminating الinformation أنت تتأكد إن هو فين، يعني مثلًا لو أنت بتوصّل المعلومة للpatient مثلًا اتأكد إن هو فين، فهمت يا حاج؟ طب ها قُل لي بقى هتاخد الدوا ده إمتى؟ طب الphysician عرفت يا دكتور وأنت بتيجي مثلًا تعمل prescribing للvancomycin هتكتبه كل ساعة؟ طب ها طب حضرتك يعني أكيد، طب الnurse بقى، طب قولي لي بقى هتعلّقي بعد كده الvancomycin إزاي؟ شُفت؟ يبقى أنت لازم إن أنت تتأكد إن المعلومة وصلت عن طريق إن أنت بتسأله بقى. بعد كده طبعًا بنعمل documentation، والdocumentation ديّة حاجة مهمة جدًا علشان خاطر إن أنت تثبت شغلك، خلاص، إن أنت بقى بتعمل بقى documentation بالreference بتاعك، بالوقت اللي أنت استغرقته مثلًا علشان خاطر إن أنت تعمل search الحاجة دي. بعد كده الخطوة اللي بعد كده إحنا كده وصلنا للخطوة التامنة، الخطوة بقى التاسعة إن أنت بتعمل follow up، خلاص، يعني follow up بقى إن خلاص الvancomycin بقى على طول يتعلّق على slow infusion مش rapid infusion والّا لأ؟
الimpact اللي على الpatient إن خلاص ما عادش بيحصل الreaction ده خالص لأي عيان من العيانين اللي موجودين في المستشفى اللي بياخدوا الvancomycin. شُفت أنت عملت follow up إزاي؟ يعني مش بس إن أنت جاوبت على سؤال إن physician جه قال لك ده الحق إن في عيان على vancomycin، بس لقينا إن حصل له reaction، تعالَ أعرف السبب. فأنت رُحت لقيت إن الrapid infusion، فأنت عملت البلان بتاعتك وجاوبت على السؤال إن السبب هو الvancomycin، وخلّي بالك إن الvancomycin يتعامل على slow infusion، فبتعمل follow up إن بعد كده بقى كل العيانين بتمُر عليهم، هل في عيانين تاني حصل لهم reaction؟ هل كل بقى الnurses إن هم خلاص well educated بالمعلومة دي والّا لأ؟ بعد كده حاجة أخيرة عن الdocumentation، بيقول لك إن الdocumentation حاجة إن أنت بتثبت شغلك ومجهودك حتى كclinical pharmacist كمان اللي هيمُر عليك، مش إن أنت تيجي تقول له والله هو أنا اشتغلت الشهر اللي فات بمعدل 30 حالة وعملت 35 intervention وعملت مثلًا منهم 3 مثلًا wrong doses. طبعًا مش هينفع إن أنت تعمل كده، ولكن كل documentation لمّا حد يدخل بقى عليك يلاقيك إن أنت عامل ورق والclinical والrecommendation بتاعتك مكتوبة، أو إن أنت مثلًا كdrug information مثلًا وعندك مثلًا documentation ورق كتير أسئلة، شُفت أنا على مدار الشهر اللي فات إحنا اتسألنا كام سؤال وعاملين documentation، دي طبعًا حاجة بتثبت شغلك وبتحافظ على مجهودك. الحاجة التانية إن برضه في حاجة اسمها medico legal dispute arises from DI request. يعني إيه؟ هم يطلبوا رأيك في حاجة إن مريض مثلًا آمم خَد دوا غلط، تمام، فأهله اشتكوا. فالمشكلة دي اللي بخصوص الدوا ده، تمام، مثلًا في الشؤون القانونية أو في النيابة الإدارية، فطلبوا أنت رأيك drug information specialist إن أنت تقول رأيك في الحاجة زي كده. أولًا بتعمل documentation علشان خاطر إثبات، تمام، للمعلومة واللي ليه حق إن هو أدي الإثبات بتاعه. تاني حاجة إن أنت بتخلي مسؤوليتك، إن أنت بتقول إن أنا والله المعلومة اللي عندي كذا والreference بتاعي كذا، ما ليش دعوة. خلاص، أو لو أنت لقيت أي event مثلًا وإن أنت إيدك على الevent ده مثلًا زي الvancomycin، هنمشي برضه على مثال الvancomycin، بس خلاص أنت عندك documentation إن أنت خدت action، تمام، وإن أنت اتصرّفت وإن أنت عملت follow up وبناءً عليه هم بقى اللي منّهم لنفسهم، أنت بتخلي مسؤوليتك بقى، إن أي حالة بعد كده يحصل لها adverse drug reaction من الvancomycin على الرغم إن أنت عامل flyer، على الرغم إن أنت عملت مثلًا training وeducation للnurse والphysician وإن أنت عامل documentation عندك، خلاص يبقى أنت كده بتخلي مسؤوليتك.